لا عماد دماغه طلعت عاليه فعلا. الجمعه اللي فاتت صحينا على خناقه امي ومرات اخويا. مرات اخويا قايمه الصبح تعمل السجاجيد بالمكنسه الكهربائيه وصوت المكنسه عالي قوي، وامي ما عرفتش تنام من الصوت فقامت زعقت وهبت فيه. تقوم مرات اخويا تسكت ابدا، هات من المنقي خيار وقديم في الجديد، لدرجه انهم لقحوا على بعض ان في واحده وهي بتعمل المحشي بتسيب الرز على المحشي من بره، والصراحه مرات اخويا هي اللي بتعمل المحشي كده، وام عماله تلقح عليه. المهم رحت صحيت اخويا، امي يا عم امي ومراتك هيموتوا بعض. قام واستنى لما يخلصوا خالص وشرب الشاي وراح لمراته، اخد المكنسه منها وقال لها ما تزعليش نفسك، شغل بيت تاني يوم الجمعه لا، انت مش مخلوقه للبهدله. ونزل عند امي وقال لها ادي المكنسه هي حاجه والله ما طالعه شقتي تاني. فانا عندي كام ام يعني؟ ده انا اتجوز كل يوم انما اجيب ام منين؟ قالت له الله يكبر بخاطرك يا ابني. قال لها انا بس خايف عليكي يوم القيامه الشتائم اللي بتشتمها لمراته دي تقف لك بيها يوم القيامه ومراته تاخد منك حسنات. قالت له ما هي لسانها طويل. قال لها يا شيخه سيبها تدخل النار، هي هتبقى دنيا واخره معانا وانا وانت باذن الله في الجنه، ده انا مستحملها عشان العيال ما انت عارف. وقال لها يا امي السيئه لازم تكفري عنها، لازم تطلعي صدقه او تتاسفي لها لان دي ذنوب عباد. قالت له لا مش هتاسف لها. قال لها طب طلعي صدقه. قالت له طلع ومال. فاخويا قال لها ما تشوفي لنا واحده تنظف البيت ونديها اللي في النصيب ومنها تبقى صدقه مخفيه برضه. قالت له ماله يا ابني نجيب واحده ونديها وتبقى شغلانه حلال ونطلع صدقه ونكف، بس ما حدش يدفع فلوسها غير مراتك، ما تحطش مليم في الصدقه دي. طلع عند مراته وقال لها اول واخر مره الايدين الحلوه دي تمسك مكنسه تاني يوم الجمعه وتنظف سجايه، هنجيب واحده كل جمعه تنظف وانت تقعدي زي الهان. النهارده تاني جمعه تيجي البنت اللي بتنظف، ام قاعده تدعي لعماد اخويا وتقول لي شوف اخوك بيفكر في دنيتي واخرتي وانت هتموتيني بجد. ومراته فوق بتقول له ربنا يخليك ليا بجد انك حاسس على تعب وراحمني من شغل يوم الجمعه وجايب شغاله ليا كمان وانا قاعده جنب المكنسه اندب حظ في الدنيا وبقول دماغك عاليه يا عماد يا اخويا.